خلاويص خلاويص. هنهزر ولا ايه؟ لا يوجد ما يسمى بما وراء الطبيعة. حرام نسرق الحق المعنوي لشوية الهوى اللي حرك الستاير ونديله وحش أسطوري. أو نسرق حق مفصلات الباب المصدية واجتهادها في التزيين ونقول إن اللي بيقفل الباب عفريت. رفعت، لو عقلك لعبك خده على قد عقله. في البداية لو حبينا نتكلم عن مسلسل ما وراء الطبيعة، أحلى بداية كلمات الروائي الراحل أحمد خالد توفيق كتبها لنا في كتابه خواطر سطحية سخيفة، واللي بيقول فيها: أي فيلم يقدم عن رواية شهيرة لا يروق لقراء الرواية حتى لو أخرجه ستانلي كوبريك نفسه، ولكن بالطبع يروق جدا لمن لم يقرأوا الرواية. من بداية الإعلان عن العمل من نتفليكس والجميع في حالة ترقب. حلم من أحلام الروائي الراحل أحمد خالد توفيق بيتحقق، على الرغم من ان احد رواياته وانجحها كانت روايه يوتوبيا اللي انا تمنيت اني اشوفها في عمل درامي، ولكن كان طموحه هو ان هو يشوف سلسله ما وراء الطبيعه في عمل درامي. في البدايه لو حبينا نتكلم عن ما وراء الطبيعه، طبعا هو عمل درامي بشكل رعب، لا يسمح لمن دون ال 16 ان هم يتابعوه. طبعا انت لو اقل من 16 ما ينفعش تتابعني، ما عدا ولاد اختي لان دول بيعتبروا عفاريت مالناش دعوه بيهم، قصه ثانيه. لكن انت لو دون ال 16 تقدر لما تكبر 16 تعمل واتش ليتر تشوفه بعدين ان شاء الله. ولما نقول نتفليكس يبقى انت خرجت بره الحدود الاقليميه لبحر الدراما المصريه ودخلت العالم العالمي، الدراما العالميه، وبقى محتوى بيقدم الى اكتر من 140 مليون مشترك حول العالم، بيقدم عن طريق شاشه نتفليكس او منصه نتفليكس او بلاتفورم نتفليكس زي ما انت عايز تسميها، سميها براحتك. عشان كده نتفليكس كانت حذره جدا في تقديمه، كانت ناصحه جدا في تقديمه، قدمته بالعربي طبعا عشان العالم العربي، ترجمته للانجليش، دبلجته للانجليش، ترجمته لاكتر من لغه، حوالي 4-5 لغات. واحلى نقطه عجبتني ان هي قدمته بوصف صوتي وصف كتابي. ولما نقول نتفليكس يبقى لازم تاخد بالك من سياستهم الدراميه اللي بيحاولوا يقدموها في معظم اعمالهم، واللي قدروا عن طريق الاستاذ عمرو سلام صاحب اعمال فيلم شيخ جاكسون ولا مؤاخذه انه يزرعها في اول ربع ساعه من اول حلقه في المسلسل. تعرفي رفعت ده اسراره كلها عندي، ده انا عندي ليه كميه صور، كان صغير كده كان بلبوس. بلبوس نيكد، فيري نيكد يعني. So you like pictures of naked men? اوف كورس. اولا لا مؤاخذه استاذ عمرو، كانوا قاعدين بيتكلموا عن صوره طفل لو رفعت وهو صغير، يقول لها انا عندي الصوره دي وهو بلبوس. طب ده كونسبت عادي جدا، اي عيله في مصر او بره مصر عندها صوره لطفلها وهو صغير وهو بلبوس ولا مؤاخذه فيري نيكد. ايه اللي دخل النيكد من في الموضوع؟ ثانيا يا استاذ عمرو، لما تجيب لي وجه ملائكي زي ماجي اللي هسمع منها الكلام وهيدخل قلبي من غير اي حاجه، خليها تزرع الفكره، تحط البذره، ويجي عم مدحت الغلبان المصري يا عيني اللي مش فاهم حاجه خليه يشيل الليله ويزرع هو الفكره ويسقيها كمان، يبقى دي حركه مش قد كده. انا مش هتكلم عن الاخطاء الدراميه ولا الاخطاء التصويريه اللي انت عملتها، زي مثلا السي جي اي اللي هو بتاع ابتدائي طلع لي دونكي كونج في الصحراء، مش عارف بيعمل ايه دونكي كونج في الصحراء، بس ماشي. مش هتكلم عن لينس فلير اللي كنت بشوفه طول ما انا قاعد في المسلسل رايح جاي، لينس فلير لينس فلير لينس فلير. صباح الفل يعني، صباح الفل. بنشوف الحاجات دي في الدراما الاجنبيه عادي جدا والدراما العالميه عادي جدا وبتتعب، بس لما تيجي عند المبدا تعالى لي. لما نيجي عند المبدا يا استاذ عمرو مش محتاج اقول لك، مبدأ تسأل عليه أي راجل مصري، إحنا ولا مؤاخذة رجالة قوي. واسأل أي راجل ماشي كده في الشارع هيقولك. نرجع تاني لنتفليكس. نتفليكس صرحت لنا شوية تصريحات عنب. قالت لنا إن مدير التصوير أحمد بشاري، وطبعا أحمد بشاري خرج لنا كمية كادرات كاملة لا توصف، شابوه أحمد بشاري. بس إحنا بنتكلم عن نتفليكس دلوقتي، خلينا في نتفليكس. نتفليكس قالت ان احمد بشاري كان بايت مره بيصور في بيت ابو رحاب، البيت اللي هو بيت الخضراوي اللي اتصور فيه معظم مشاهد الرعب. كان نايم وصحي لقى شبحين حواليه، الشبحين دول كانوا متضايقين، فهو يعني كان بيسالهم، قالوا له ان هم زعلوا من الدوشه بتاعت التصوير. هل هم دول كانوا اشباح حقيقيه دول ولا اتنين خطر خارجين يعني مسجلين ورفعوه كده؟ ما صرحتش، ما بينتش.
بس قالت لنا خبر كمان، قالت لنا ان هو مره وهو بايت صحي لقى الفار اللي في مذكرات رفعت اسماعيل نايم جنبه. لا والاغرب من كده ان محدش شافه غيره. عندي ليك نصيحه يا احمد ابشر، تعالى. ابو حميد لو عقلك لعبك خده على قد عقله. وفي نهايه كاستنا عندي رساله صغننه قوي قد كده لنتفليكس. تعالى لي يا ابني، انا تعبتك معايا معلش. لما تحبي تعملي دراما في الميدل ايست لازم تبداي من الدراما المصريه، لازم تبقى دي حجرك الاساسي اللي تبداي من عليه. الدراما المصريه فرق سنين ضوئيه عن اي دراما حواليها في الميدل ايست، وطبعا ده يخليكي تعوضي اي خساره انت خسرتيها. طبعا انت عارفه انا بتكلم عن ايه، جن. ولو عايز صوتنا يوصل لنتفليكس استاذ عمرو سلامه اللي بنكن له طبعا كل تقدير واحترام، ادعمنا بشير وسبسكرايب ولايكات كتير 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 على قد ما تقدر. زود لايكات، عندك اكونت فيك خش اعمل لايك، عندك اكونت بتراقب بيه خطيبك خش اعملي لايك، ايه المشكله؟ انا كده خلصت كلامي، بس المره الجايه هيبقى عندي كلام اكتر.